تعطيها. الأقرب 100 هاي ما رح تعطيها، ماشي؟ هون بدي أقرب لأقرب 10 على 80، okay؟ صفر مع صفر بيروحوا بالقسمة، صفر وصفر راحوا، 40 على 80 فيها 5، تمام؟ هلا هون بدي أقرب، بدي أقرب ال 237، ال 237 مثلا بدي أقرب لأقرب 10، بدي أقرب لأقرب 10. هلا بدي أجرب لأقرب 100، لما جربت قربت لأقرب 100 هاي رح تصير 200، ماشي؟ بدي أجرب لأقرب 10، هاي إيش رح تصير؟ رح تصير في عندي هون 240 تقسيم 3، 240 تقسيم 3. إيش رح أعمل؟ رح أجي أقسم قسمة طويلة، 240 على 3، 24 على 3 فيها 8، 8 ب3 24، بطرح صفر، تنزل الصفر، صفر كم 3 فيها صفر، صفر ب3 صفر وبطرح. إذا الجواب هون تقريبا 80، تقريبا 80. 641 تقسيم 5، بدي أقرب لأقرب 10 رح تصير 640. ليش؟ لأن الواحد ما بتعطي. تقسيم 5، تمام؟ 640 تقسيم 5، هيدا رح أقسم 640 على 5. 1 ب5 5، هون بطرح 1، بتنزل الأربعة، 14 على 5 فيها 2، 5 10، بطرح 4، بتنزل الصفر، 40 على 5 فيها 8، 5 40، بطرح الباقي صفر. إذا 128 تقريبا، تمام؟ هون 299 تقسيم 5 تطلع 300 تقسيم 5 وتساوي 300 تقسيم 5.